السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله في هذا الفيديو غادي نقدم لكم واحد التوضيح لمجموعة من التساؤلات كيسولوني عليها أغلب الطلبة بخصوص جميع الكليات التابعة للنظام. غنبدا بالكليات العلوم القانونية والاقتصادية والاجتماعية، أي كليات العلوم أي كلية القانون والاقتصاد. بالنسبة للتسجيل ديال الطلبة القدامى، يعني اللي عندهم العام الأول العام الثاني العام الثالث في لافاك، راه مازال مكاين حتى إعلام بهذا الخصوص، لأنه الإدارة كتسنى تيدوزو الطلبة الامتحانات أولا عاد من بعد باش يطلقو التسجيل ديال الطلبة القدامى. بالنسبة للتسجيل ديال طلبات الانتقال، يعني الطلبة اللي بغاو ينتقلوا من إحدى الكليات ديال القانون في المغرب أو إحدى الكليات التابعة للبنوزور إلى الكلية العلوم القانونية والاقتصادية والاجتماعية، فراه غادي يبداو إن شاء الله كيف كتشوفوا هنا من 5 حتى 11 أكتوبر. 5 حتى 11 أكتوبر غيكون التسجيل عبر الموقع الإلكتروني للكلية. كيكون التسجيل في واحد المدة ديال 6 أيام. من بعد في التسجيل أولا ما كيطلبوش لي سكاني ديال شي ورقة ولا شي حاجة، كيطلبوا معلومات عاديين ديال طالب الانتقال. من بعد تقريبا يوم 13 أكتوبر أو 14 أكتوبر أو 15 أكتوبر الكلية غدير واحد الإعلان فيه لا ليست ديال الطلبة اللي تقبل التسجيل ديالهم، وفيه الوثائق اللي خصهم يجيبوا معاهم باش يكملوا التسجيل الإداري ديالهم. هذا بخصوص طلبات الانتقال داخل جامعة البنوزور أو إحدى كليات الحقوق بالمغرب. بالنسبة لانطلاق الدراسة غتكون نهار 26 أكتوبر إن شاء الله. أما بالنسبة لسلك الماستر فالتسجيل الطلبة اللي كيسولوا على الماستر، التسجيل راه غيبدا نهار 21 شتنبر وغادي يسالي نهار 24 أكتوبر كما كتشوفوا في البرمجة ديال الكلية. والمباريات ديال الماستر والانتقاء غيكون بين 27 أكتوبر إلى 7 نوفمبر. التسجيل الإداري غيكون من 10 حتى 13 نوفمبر، وانطلاق الدراسة في الماستر غتكون نهار 16 نوفمبر. هذا بالنسبة للكلية ديال القانون والاقتصاد اللي كاينة في أكادير. كلية القانون والاقتصاد اللي كاينة في أكادير. بالنسبة للكلية ديال الآداب اللي كاينة في أكادير، فالتسجيل ديال الحاملي بكالوريا قديمة راه غيبدا نهار 1 شتنبر. في أكادير ديال القانون والاقتصاد غيبدا 5 أكتوبر يعني شهر 10. بالنسبة للآداب اللي بغى ينتقل للكلية ديال الآداب غيبداو إن شاء الله نهار 1 شتنبر، يعني الشهر المقبل شهر 9 غتمتد الفترة من 1 حتى 8 شتنبر. بالنسبة لاستقبال طلبات الانتقال إلى الكلية، يعني الناس اللي بغاو ينتقلوا مثلا من القانون للآداب أو من الشريعة للآداب، غتبدا الفترة من 7 حتى 11 شتنبر. غتكون كذلك عبر الموقع الخاص بالكلية ديال الآداب اللي هو فلاش أكادير. بالنسبة للتسجيل ديال البكالوريا قديمة، يعني الطلبة اللي تسجلوا في الأول في السيت نهار 1 حتى 8 شتنبر وتسجلوا في طلبات الانتقال من 7 حتى 11 شتنبر، من بعد غيخرجوا لا ليست ديال الطلبة اللي تقبلوا باش يتسجلوا إداريا بالكلية. هذا التسجيل الإداري بالكلية غادي يكون بين 14 و 18 شتنبر إن شاء الله كيف كتشوفوا هنا في البرمجة اللي خرجت بها الإدارة. بالنسبة لانطلاق الدراسة في كلية الآداب بأكادير غتبدا نهار 19 أكتوبر إن شاء الله. أما بالنسبة للماستر فسلك الماستر في جميع الكليات ديال التابعة للبنوزور عندهم تاريخ موحد غادي يبدا التسجيل القبلي ديالهم نهار 21 شتنبر وغادي يسالي لنهار 24 أكتوبر. في جميع الماسترات، سواء الماسترات اللي كاينين في العلوم، سواء الماسترات اللي كاينين في القانون، سواء اللي كاينين في الاقتصاد، سواء اللي كاينين في الآداب، سواء اللي كاينين في الشريعة، سواء اللي كاينين في الأزهر. انطلاق الدراسة هو فاش كيختلف. بالنسبة لأكادير، أكادير غيبداو الدراسة ديال الماستر نهار 16 نوفمبر يعني شهر 11 فيه 16. بالنسبة لأكادير كلية الآداب غيبداو نهار 9 نوفمبر.
هذا بخصوص التسجيل في الكلية ديال الآداب اللي كاينة في أكادير. بالنسبة للتسجيل في كلية الشريعة، فالناس اللي عندهم بكالوريا قديمة، يعني باك 2019 مثلا، 2018 2015 2016، بغاو يتسجلوا في الكلية ديال الشريعة. التسجيل بهذه الكلية راه غادي يبدا نهار 1 شتنبر إلى غاية 5 شتنبر. والتسجيل راه كيكون عبر الموقع الخاص بالكلية. مثلا بغيت دير قانون الاقتصاد، غادي خصك تدخل للسيت ديال قانون الاقتصاد وتسجل في السيت ديالهم، تما غتلقى الرابط خاص بالطلبة اللي عندهم بكالوريا قديمة. بغيت تسجل ديال الآداب، غتدخل للسيت ديال الآداب. بغيت تسجل في السيت ديال الشريعة، في الكلية ديال الشريعة، غادي خصك تدخل للموقع ديال الشريعة. غيبداو كيديروا لنا من 1 إلى 5 شتنبر بالنسبة للطلبة اللي عندهم بكالوريا قديمة. بالنسبة للإعلان اللوائح ديال الناس ديال الطلبة اللي تسجلوا بكالوريا قديمة، غادي يكون نهار 15 إلى 19 شتنبر. الإعلان ديالنا على اللوائح غادي يكون نهار 15، والتسجيل الإداري ديالهم، لأن الطلبة اللي تقبلوا في السيت غادي خصهم باش يجيو لافاك ويحطوا الملف ديالهم اللي كيتشمل على البكالوريا، فوتوكوبي كارت ناسيونال، المهم الوثائق غتلقاوها مع الإعلان. الفترة الممتدة من 15 حتى 19 شتنبر. والدراسة بكلية الشريعة غادي تنطلق يوم 28 شتنبر كيف ما كتشوفوا هنا في البروغرام اللي تحت كلية الشريعة. بالنسبة للطلبة اللي بغاو يتسجلوا في الكلية ديال أزرو أو إيتملول، القطب الجامعي إيتملول، بالنسبة للطلبة اللي عندهم بكالوريا قديمة وبغاو يتسجلوا بهاد الكلية، راه غادي يبداو نهار 1 شتنبر وغادي يساليو نهار 8 شتنبر، يعني نفس التاريخ ديال كلية الآداب. كذلك الطلبة اللي بغاو ينتقلوا لهاد الكلية، يعني الكلية ديال أزرو، اللي بغاو ينتقلوا ليها من إحدى الكليات الأخرى، مثلا اللي بغا ينتقل ليها من الكلية ديال الاقتصاد اللي في أكادير، أو اللي بغا ينتقل ليها كان داير القانون في أكادير بغا ينتقل للقانون لأزرو، ولا كان داير العربية في أكادير كلية الآداب وبغا ينتقل لأزرو، غادي يبداو نهار 7 شتنبر وغيساليو نهار 12 شتنبر. وكذلك تغيير المسلك، بمعنى بالنسبة للطلبة اللي كيقراو في الكلية ديال أزرو، مثلا دايرين الاقتصاد وبغاو يغيروا ليكونومي، أو دايرين ليكونومي عفوا دايرين الاقتصاد وبغاو يغيروا القانون، أو دايرين القانون وبغاو يغيروا الاقتصاد، أو دايرين قانون عام وبغاو يغيروا القانون الخاص أو العكس، فالمدة كاينة غيبداو من 7 شتنبر إلى 12 شتنبر. وبالنسبة للتسجيل ديال الطلبة بكالوريا قديمة اللي كانوا تسجلوا في السيت من 1 شتنبر حتى 8 شتنبر، اللوائح ديالهم غيتلاحوا نهار 15 شتنبر، والتسجيل الإداري ديالهم بالكلية غيكون ما بين 15 شتنبر و 19 شتنبر. وانطلاق الدراسة بالكلية ديال الأزرو، أو كما كيتسمى القطب الجامعي إيتملول، غتنطلق نهار 12 أكتوبر إن شاء الله. هذا هو البرنامج الجامعي اللي كانت تحت الجامعة، اللي كانت تحت الكلية ديال إيتملول اللي كاينة في أزرو. هذا كان فيديو حول جميع الكليات التابعة للوزارة: كلية القانون والاقتصاد بأكادير، كلية الآداب بأكادير، كلية الشريعة بإيتملول المزار، وكلية العلوم القانونية والاقتصادية بإيتملول. فيما يخص برنامج الدخول الجامعي 2020-2021 وجميع المواعيد التي تم برمجتها من طرف الإدارة. واللي عنده شي تساؤل أو شي غموض مفهموش في هاد التسجيلات أو في هاد الفيديو، يطرح تعليق تحت الفيديو، وإن شاء الله غادي نحاول نجاوب على جميع التعاليق. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.